السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير ان شاء الله. النهاردة هعمل معاكم البانيه. البانيه بتاعنا هنعمله من غير بيض وبطريقة سهلة جدا وجميلة ان شاء الله يعجبكم. لو اول مرة تشوفيني ما تنسيش تعملي لايك واشتراك للقناة وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد فضلا وليس امرا. تعالوا كده نشوف هنعمله ازاي. بصوا شكله جميل ازاي، والطبقة بتاعته ولا بتقع ولا بيجرى لها اي حاجة خالص، وطعمه طبعا حكاية. تعالوا بقى نشوف هنعمله ازاي. اول حاجه كده هتبل البانيه. عندي فراخ اهي، صدور فراخ متقطعه يعني شرايح، وعندي بصلايه مضروبه في الكبه، عليها معلقه خل كبيره ونص ليمونه وملح وبهارات فراخ وفلفل وكمون، كل حاجه كده ايه رشه يعني صغيره مش كتير. هعصر كده نص الليمونه هنا على البصله. بعد كده هنزل بالبصله على الفراخ وهحط لها التوابل وهقلبها وهسيبها في التلاجة كده حوالي يعني اقل حاجة كده نص ساعة عشان تشرب بس من التتبيلة وتتطعم. ورجعت لكم كده بعد ما قعدت حوالي نص ساعة بس في التلاجة. عندي بقى هنا عشان نعمل الطبقة الخارجية بتاعتها عندي 3 معالق كبار كده من الدقيق، والبقسماط بتاعك البقسماط او الفيجيتار او اي حاجة يعني اللي انتي بتحبي تستخدميها. انا بستخدم ده اللي هو بتاع ماي واي، بس انا ده يعني اللي بيجيبه بيبقى عارف ان هو بيبقى خشن قوي، فانا بضربه في الكبه وبنعمه بيبقى كده عشان يعني يبقى شكله حلو. ما عملته قبل كده وجربته على نفس ما هو جاي صراحه ما كانش حلو. وعندي هنا دي نص كوبايه لبن، عليها رشه فلفل اسمر وعليها رشه ملح. تعالوا بقى كده نشوف هنعمل ايه. ولو هتستخدمي الفيجيتار اللي هو الأكياس اللي احنا بنجيبها دي، يبقى ما تحطيش ملح على التتبيل عشان الفيجيتار بيبقى حادق جدا. لكن لو بقسماط او الخلطة دي فاستخدمي عادي. هي الخلطة دي اسمها كريسبي ب16 جنيه، يعني للي حابب يجيبها وكده، موفرة جدا طبعا وايه يعني بتقعد كتير يعني. تعالوا بقى كده نتبل البانيه. اول حاجه كده بجيب حته البانيه عندي وبنزلها في الدقيق كده كده بالمنظر ده مش كتير يعني. وبعد كده بنزل فيها في اللبن اهي كده، وبطلعها من اللبن على البقسماط او الفيجيتار او اي حاجه زي ما قلت لكم اهو كده، وبضغط عليها بقى كويس قوي اهي. وبعد كده بطلعها في طبق كده خلاص اهي. بصوا بقت عامله ازاي. هحطها بقى في الطبق هنا، اعمل معاكم واحده كمان في الدقيق كده اهي. بعد كده هنزل في اللبن، بنزلها في اللبن وبطلعها على طول يعني. بعد كده في البقسماط اهو، وهضغط برضو. الضغط ده بيبقى كويس، بيخلي الطبقة البقسماط يعني يمسك عليها ايه كويس اهي كده. هحطها في الطبق، هعمل الكمية كلها كده وايه وارجع لكم. كده خلاص اهو. بعد ما خلصته هدخله بقى في الفريزر كده لمدة 10 دقايق او في التلاجة من تحت يعني، بس هتبقى المدة اطول شوية. بندخله الفريزر يعني عشان الطبقة تمسك كويس وهو زي ينشف شوية كده، عشان لما احطه في الزيت الطبقة ما تطلعش من عليه. وده كده البانيه اهو بعد 10 دقايق في الفريزر. عندي بقى طاسة كده على النار حاطة فيها زيت نضيف. الطاسة دي على فكرة نضيفة، مش وسخة يعني ولا اي حاجة، بس هي طاسة تيفال فاتجرحت، فانا حبيت اطلع اللي فيها فبقت بالمنظر ده. بس انا بحاول برضو ان انا ايه اطلع يعني بقية التيفال اللي هو اللي فيها ده. هستنى الزيت يسخن كده وبعد كده هنزل فيه بالبانيه. كده الزيت خلاص سخن اهو، هنزل فيه بالبانيه كده اهو. مش هقلبه الا لما ياخد اللون يعني من تحت، اللون الذهبي كده، وبعد كده هبقى اقلبه. كده خلاص اهو، انا هقلبه على الوش التاني اهو.
هسيبه برضو يكمل سواه وبعد كده هرجع كده. خلاص اهو هطلعه. عندي طبق كده حطيت فيه مناديل، هطلعه اهو. اهو بصوا عامل ازاي، خد اللون خلاص اللي انا عاوزاه، والطبقه بتاعته عليه زي ما هي. بصوا الطاسه اهي ما وقعتش ولا اي حاجه خالص اهو. هكمل انا بقى الكميه كلها كده وارجع لكم. وده كده بعد ما خلصت الكميه كلها اهي. بصوا شكله عامل ازاي، والطبقه بتاعته ما حصلهاش اي حاجه ولا وقعت ولا اي حاجه. جربوه ان شاء الله يعجبكم، واستنوني في فيديو جديد وحلقه جديده ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.